لا البنات بغيت نوريكم واحد اللعيبات زوينين بحال هادو. شوفوا هاد les jaquettes هادو كي دايرين، انا قلت غنصورهم لكم. هادو ما دايرين حتى 120 درهم، واعرين هنايا. شوفوا هما دايرين normalement 600 ليرة، دايرينهم ب 380 ليرة. المهم دايرين حتى 120 درهم. شوفوا كي دايرين وغزالين البنات. شوفوا فيهم الالوان، فيهم هادي ديال léopard وفيهم هادي بيج ياك. والبنات اللي البنات باش نخشي الكتمان، البنات اللي كيعجبوهم التريكوات ديال الخيط، عرفتي دابا هادو راه دايرين ثاني بوم، يعني ملبوسين. شوفي فيهم جميع الالوان، دايرين شي 80 درهم يمكن، وتيبيعوهم في المغرب 200 درهم 300 درهم. هاد التريكوات ديال الخيط هادو بزاف تيلبسوهم هنايا البنات اللي محجبات. اشكون تريكو، هادو تريكوات طوال ديال الشتوى واعرين. بلاتي ادم بالنسبة للبنات المحجبات اللي كيبغيو يديروا les bottes مع الجين وكيبغيو شي حاجة طويلة، هاد التريكوات واعرين البنات. ها هما كاينين هادو في البيض الكحل، حتى هما دايرين شي 80 درهم. هادو تنقول لكم بالنسبة للبنات اللي بغا يخدموا، ماشي اللي بغا يشريو ويلبسوا، كاين حتى اللي بغا يشري ويلبس. شوفوا فيهم هاد اللون هكا وراه خيط، فيهم البيج، فيهم الخضر غزالين، فيهم ال marron، فيهم الاحمر، فيهم بزاف الالوان. بالنسبة للبنات اللي بغاو مثلا، بالنسبة للبنات هما غادي نجي لكم هكا باش يبانوا لكم. شوفوا بالنسبة للبنات اللي بغاوهم، هذا راه تيبيع بحال الجملة. بالنسبة للبنات اللي بغاوهم مثلا بغاو يتقداو السلعة وما لقاوش اللي يتقدى لهم من هنايا، تواصلوا معايا، خليو لي message وانا نتواصل معكم ونتقدى لكم. شوفوا هادو دوك les ensembles اللي تيكون تريكو وسروالو، شفتوه ها هما واعرين، تا هما دايرين غير شي 120 درهم. ها هما فيهم اللوان، هادو بزاف دايرين بوم عندنا حنا في المغرب، فيهم اللوينات. ها هما هادو تاني classe، هادو تيجيو واعرين البنات، تيتلبسوا مع القويمجات. سواء الا كانت البنت مثلا، الا كانوا البنيات دايرين الفولار راه زوينين طوال، ولا ما كانوش دايرين الفولار كتلبسيو على شكل كسيوه مع هذا قويميجه ومع les bottes تيجيو زوينين. هادو تاني رجعوا، شوفوا هادو تاني رجعوا داك style cravate، تيقولوا لي style cravate. شوفوا كي داير تاني غزال. عرفتي دابا الخيط داير الروينه. نوريكم بعدا اللوان ديال هاد style cravate. شوفوا فيه هذا وفيه ال marron وفيه الكحل، فيه جميع الالوان، جميع الالوان. و les ensembles اللي قلت لكم البنات، ها نتوما شوفوا هادو كلهم الوينات. شوفوا ضربوا لي على هاد ال marron مع هاد ال marron مع القرعي كي داير غزال ياك. ها هما فيهم الكحل، شوفوا المهم فيهم الخزير. اعطيها الويل مشات نطيح البنات، تعطيكم الخير. صافي البنات هادشي اللي كاين. المهم اللي بغات مثلا بحال هاد اللعيبات وما لقاتش اللي يتقدى ليها، تخلي ليها message، راه غادي نجاوبها انايا. ودابا هاني دخلت انايا لل BIM، دخلنا لل BIM. هنا عندهم ال BIM ماشي بحال تاعنا، ال BIM تاعنا حنا في المغرب صغير، هنا عندهم البيت اختي، البيت ويلي على البيت. خذها انا عندهم ولدي تيدير لي واحد القلب واعر، تيقول لي ماما بيت هادي دايرة غير مثلا 2 دراهم، كنقول له خذها، تيقول لي صافي ناخذها، تيمشي يهز الحاجة تيقول لي وهادي دايرة 7 دراهم، هادي دايرة، وتيبدا تي profiter فيا. علاش هز الكرتونه ديال البسكوي؟ ناخذ هادي ماما. قلت لك هز وحده، ما قلتلكش هز ال chariot. شي بسلة هنايا البلاصة ديال الثلاجة غادي ناخذو منها اختي. بغيت ناخذ واحد les nuggets زوينين، بلاتي نوريكم اش بغيت ناخذ. les nuggets فين هما les nuggets؟ les nuggets les nuggets ها هما هنايا. شوفوا انا كناخذ هادو، الا لقيتوهم حتى نتوما في ال BIM ديال المغرب راه زوينين ومجربين. كاين اللي ما كيزعمش على هادشي تيقول ما مجربش يقدر يكون خايب ياك، ولكن انا مجرباه زوين. هاد les nuggets هادو.